انتم الاخوان ديالي، بحال العادة فيما مشيت كنعصر قهوة بيدي. واخا هاد الكاس ذهب، ولكن القهوة ماشي الذهب، هاد القهوة البهنه. شوفوا هاد الماكينة ديالنا. راه نوريكم. يلا تبعوا معايا الفيديو الاخوان، في غنشرب هاد القهيوه، واحد المنظر يا سلام. خليكم على الفيديو. وانا الاخوان ديالي في كنشرب هاد القهيوه، بحال العادة كنشارك معكم هاد المناظر الزوينة ما شاء الله. شوف عصرتها بيدي وغنشاركها معكم مع هاد المنظر يا سلام. تبع الفيديو شوف. يا سلام. شنو عاد تقولوا على هادي؟ دابا هاد الكويس هذا ما يستاهلش يتكال بحال دانون، وهذيك غنعدلو ان شاء الله. كما قلت لكم هذا كيستاهل ناكلو بالمعلقه بحال دانون. وهاد القهوة هذه كاينه عند جباله في البنا الاخوان، نزيدو عليها واحد كاس الماء. واحد قال لي كتشرب قهوة كتشرب كاس الماء، سحبوا شي هاد الماء هادو العين كنشربوا شي ماء د الكريفه المعلم. يلا مرحبا بكم معنا حتى الغاية.